جماعه توا الدوسي كل حاضرين نعطيو نورمالمون لي سبونسور نتاعنا امورنا امورنا كل مريقل ان شاء الله. وتوا مروه قالت لي غدوه باش تاخذوا الانسر من السبونسر مع جمعية بيئة في ليبيا باش حكيت مع جمعية بيئة باش توصلنا مع بيبينيير في معمورة. يا جماعة ديجا سارة البلان كان مش لازم انت اي حاجة زايدة عادي حاجات اخرين نقسم فيها اكزاكتومون هاكا شويه شويه منا ومنا مادام خلاطات الدوسي نتاع السبونسوري نهار الاربعاء انا باش نهزوا للكلينيك باش نهزوا للكلينيك الالماني. شكون انت عصيبه يا سلام ديزام دافير الخير اي شكون عطيني قداش من واحد حكاية 3 4 بور لو مون، أما مازال ما عطانيش لوكي. أما نحب لوكي فما واحد غدوة
الله.